عمو عمو، ايش بيك؟ اهالي مدينة الصدر، سمعتوا بالخبر؟ ترى صار بمظفر، هذا اول مطعم مندي يم ساحة مظفر. شلون تعرفون المطعم ببركة؟ من تشوفون صورة الشهيد الصدر. ما دام المطعم بالمدينة فلازم موجودة ام العراوي. تعال اشتم الريحة. احلى شيء بصينية المندي هي المكسرات، الفستق واللوز والجازو ويا لحم الغنم. صورة هاي الحبوبة تشبه كل حبوبات العراق، لازم تتعلق بداخل المطعم. الحلو بالموضوع يوجد جلسات خاصة للشباب وجلسات خاصة للعوائل وقعدات VIP. تخيل حتى لحم غزال متوفر، حلو، يعني بط ونعام متوفر همينه. خل اكل لحم الغزال. المندي الوحيد اللي بالعراق اللي يستخدم الدجاج عراقي ذبح، لحمايه والعظمايه بيضه. ليش؟ لان هذا مو مجمد. هذا الغنم شنو؟ هذا الغنم عراقي 100%. وهذا ذبح يوميا بباب المطعم. شوفوا لي الدهن، بس شوفوا لي الدهن ونقول الف عافيه. وهذا المدفون، تعال باع اللحمايه شلون تايخه، تشوفون درجه الاستواء مالتها. واكو نقطة جدا مهمة، انه الاسعار جدا مناسبه. اهل المدينه، لا احد يسوي غدا، يجي ياكل مندي، لان السعر مالته ارخص من الغدا مال بيتكم. الاكل ما ينشبع منه، نتفوها نتف. حلقوم. ام العراوي نتفوها نتف. عمو، وين قايم؟ شنو؟ تعطيهم العنوان. تعالوا وياي. اليوم انا كنت مندي قصر اليمن، مدخل مدينة الصدر، ساحة مظفر، مندي قصر اليمن.